والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، التاريخ 5/9/2023. نحن حاليا يا جماعة من الارتكاز، لو بتتذكروا كان في يوم من الأيام هيثم الخلا قام صور منه فيديو وقال الحشاش يملى شبكته، اللي هي العمارة دي بتاعت كتاكيت. عمل لي zoom للعمارة والارتكاز تحت طوالي هناك. فيا هيثم الخلا، نحن جيناك ولقيناك طلعت في البحر، ما عارف ليك بقيت سمكة بتاعت بلطو ولا الحاصل عليك شنو. الله. فنحن الله اكبر، الله اكبر، ابشر. حاليا في الناحية الجنوبية الغربية للمدرعات، كويس، او قدامنا اشلاك سكنات الجيش. فانتوا كضابين حاليا، انتوا ما في المدرعات ولا موجودين في المدرعات. لكل من يعرف المنطقة دي تماما، نحن حاليا المدرعات خليناها على يدنا اليمين وهي خلفنا تماما، كويس. الله اكبر، الله اكبر. الله اكبر، في العمارات. الله أكبر. والسكنات. الله اكبر، قدام بس. الله اكبر. قدام جوا المدرعات جوا، قدام بس والله، قدام الجامع جايينه والزلط البادي جايينه. انتوا غرب عبد الحي وفي اسكان المدرعات بتاع الجيش، بتاع ضباط العمارات اللي لابدين فيها وما دارين تطلعوا منها، وباذن الله تعالى بنطلعكم، يعني الله لو ما طلعناكم. الله اكبر، جوا جوا، الله اكبر، عيش، الله اكبر. تضللوا، بلاش التكذيب والنفاق على الاعلام، فعمر الكذب ما صنع انتصار ولا ممكن الله اكبر. يجيب انتصار. جوا فيديوهاتكم هي مصطنعه، وانتم بتطلعوها من البحر ومن اللاماب ومن اتجاه الذخيره ومن داخل عمارات جبرة ويثرب، وشابكين الناس انكم انتم في المدرعات. انتم كضابين ما في المدرعات، المدرعات يعني ورانا خلفنا تماما حاليا المدرعات، كويس. ودي دبابتكم هيثم الخلا، ما قرأت خليك القناص الاسود والرشاش اللي خليتهم فوق في العمارة دي، دي دبابة. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. دي حيه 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 والله. نحن حاليا يا هيثم اختصر. معاك هنا، انت لو عارف مكاننا تعال، مرحب بك انت وكل من يهدد وكل الله أكبر. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر.